السلام عليكم معشر بوحمرون. المهم كاين واحد الديربي غادي يتلعب، ديربي الاموات، غادي يتلعب نهار السبت مع نهار الاحد مع 8، وكاينه واحد les pages وبزاف كيروجوا باش يقاطعوا هذا الماتش. ماشي مشكل تقاطع الماتش، الا كنتي غتقاطع الماتش على حساب باش ما تفرجش في براوط مع الكرارس من حقك، انا متفق معاك، انا ما نمشيش نتفرج فيهم. اللي كنتي غادي ما بغيتش باش يعطي رزقك باش تفرج في واحد المستوى هزيل ديال الكره، متفق معاك، ولكن باش تحشم معاه حكا لا، باش القجع ما يروجش بينا، يروج بينا l'Afrique حكا، بغى يدير بينا ال traiteur، بغى يدير بينا يزوق بينا التنظيم، لا حل يلاه حل ال terrain حكا، تا دار فرقتو بطوله بركان، هضره خاوية ديال القهاوي. راه سمحوا لي، كديروا الشماعه كتلوحوا على رئيس ديال الجامعة، كتحميو بها الرؤساء الفاشلين اللي شادين الفراقي ديالكم، حيت القجع راه ساد d'honneur، ساد ديال فاس، ديال مراكش، ديال الرباط، ديال اكادير، هادو كلهم مسدودين. واش هما سدهم باش يريبهم باش حكا القجع؟ راه فرقه، راه فرقه ما عندناش، كانت عندنا فرقه غير نلعبوا في la jeunesse غتلقانا حنا الاولين. واش دابا d'honneur هو مخليك انت ما ديش بطوله؟ واخا هكاك راه ما حنا كاع ما عاجبناش الحال، ولكن كيبان لي واخا كاين واحد التحامل بزاف على القجع، على القجع اجي نمسحوا فيه يدينا، نمسحوا فيه رجلينا. ترى ما عندكش، عندك ادارة فاشله، عندك رئيس فاشل، ما عندكش لجنة تسييريه، ما عندكش منقبين، ما عندكش مدرب، ما عندكش لعابه، عندك هادشي كامل ما كاينش. حكا والواد شنو هو القجع حكا غيروج بينا اللعيبة جا نقاطعو، وقاطع اخويا ما تمشيش على هادشي اللي كاين دابا، دير بيد البراوط والكراس اللي جاي قاطعو، ولكن خصك تقول انا غير نقاطع ضد المستوى اللي وصلوا ليه هاد الفراقي بجوج، حيت اللاعبين ما يستاهلوش تقطع لهم ticket وتدخل تخلص عليهم حتى 5 دراهم الورقة. متفق معاك، ولكن حكا لا ما نقاطعوش حكا، راه حيت القجع حكا سدنا ال terrain باش بركان دير البطولة. اسمحوا لي، راه كبروا niveau شوية، راه بنادم عاوتاني ماشي عقلو عنده عقل ديال العصافير، راه المستوى اللي وصلتي ليه راه بالانتدابات اللي تدير وبالتسيير اللي عندك، ما تبقاش تمسح الشماعه ديالكم. المهم ديربي ديال كرارسو براوط راه باين ديربي غيكون ميت. انا كنتمنى البراوط يربحوا بحكم ان بغيناهم يربحوا ضد الكرارس على حساب المركز الثاني وصافي. اما كنتيجة ولا شي حاجة اخرى ما تنتسناو حتى شي حاجة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.